ومعطياتها للتغطية الصحية بالإقليم، تقييم لبعض البرامج الصحية برسم سنة 2012، سرد للمشاكل الرئيسية وآفاق 2012-2016. بالنسبة للمعطيات الديموغرافية فعدد سكان الإقليم يناهز 253,000 نسمة، ما يعادل تقريبا 12% من مجموع ساكنة الجهة الشرقية. 81% من هذه الساكنة تقطن بالعالم القروي. مساحة الإقليم 2938 كيلومتر مربع، الكثافة السكانية 86 نسمة كيلومتر مربع. بالنسبة لتوزيع السكان حسب الفئات العمرية، المواليد المرتقبة 5712، الأطفال أقل من سنة 4758، الأطفال دون السنة الخامسة 19963، النساء في سن الإنجاب 15-49 سنة 74,320، النساء المتزوجات في سن الإنجاب 37,047. علاش هاد الأرقام؟ حيث هادو هما الأهداف ديال البرامج الصحية، بهذا كنقيموا يعني الإنجازات ديال القطاع ديالنا. وكملاحظة يعني كنسجلوا واحد الارتفاع مهم لعدد الموالد المرتقبة وعدد الأطفال دون السنة الخامسة مقارنة مع الأرقام المسجلة برسم سنة 2010، يعني قبل إحداث المندوبية الإقليمية للصحة بالدروج. بمعنى آخر أن يعني هذا العدد لا يعكس الواقع الحقيقي للأرقام. بالنسبة لتوزيع السكان حسب البعد عن المؤسسات الصحية، نسجل أن 22% تتواجد على أكثر من 6 كيلومترات، بالإضافة إلى أن كون الإقليم قروي بامتياز ويتميز بمجال طبيعي يطغى عليه الطابع الجبلي، مع وجود تضاريس وعرة وأودية ومجاري الأنهار التي تؤثر في التنقل خصوصا خلال موسم الأمطار. بالإضافة إلى ظاهرة تشتت السكن والدواوين في العالم القروي. كل هذا يعني يشكل إشكالية في التغطية الصحية التي تطرح نفسها بشدة على مستوى المناطق البعيدة والمنعزلة بالإقليم. بالنسبة للتغطية الصحية بالإقليم، بعض يعني المعطيات: عدد الخدمات الصحية، عدد يعني المؤسسات الصحية الأساسية تبلغ في المجموع 26، 3 مراكز صحية حضارية مع دار الولادة، 6 مراكز صحية جماعية مع دار الولادة، 16 مركز صحي جماعي و4 مستوصفات. وتجدر الإشارة إلى أنه مع إحداث المندوبية في أواخر سنة 2010 كان هناك 8 مراكز صحية غير مشغلة، وقد تم فتحها برصد تعيينات 2010-2011 و2011 و2012. وللتخفيف من الخصاص في الخدمات الصحية، تقوم مندوبية الصحة بتنظيم وحدات طبية متنقلة ومنتظمة. بعض المؤشرات: عدد السكان لكل مؤسسة صحية أساسية، النسبة المحلية 9880، يعني هو معدل يعتبر أحسن من المعدل الجهوي والوطني. يعني أن واحد العدد ديال المؤسسات الصحية الأساسية حسب عدد الساكنة اللي عندنا هو أحسن من النسبة الجهوية اللي كتبلغ 12,036 عدد السكان لكل مؤسسة صحية. وبالنسبة الوطنية تسجل غياب المصحات ومختبرات التحاليل الطبية ومراكز تشخيص بالأشعة على مستوى القطاع الخاص، مع غياب المداومة بالنسبة للصيدليات، مما يشكل يعني عائق الولوج للعلاجات بالنسبة للمواطنين. بالنسبة للموارد البشرية، الإقليم يتوفر على 14 طبيب عام و62 ممرض متعدد التخصصات و22 مولدة، 14 مركز صحي بدون طبيب و10 مراكز صحية تشتغل بممرض واحد، مع غياب الأطر الطبية المختصة. بعض المؤشرات التي تدل على أن النسبة المحلية على مستوى إقليم دريوش يعني كاين واحد الخصاص كبير بالمقارنة مع النسبة الجهوية والنسبة الوطنية. فعدد السكان لكل طبيب بالنسبة لدريوش 14,882 مقارنة مع النسبة الجهوية اللي هي 4,902، والنسبة الوطنية اللي هي 3,069. نفس الشيء بالنسبة لعدد السكان لكل ممرض، حيث أن النسبة المحلية يعني ضعيفة جدا بالمقارنة مع النسبة الجهوية.
مسؤولات الصحة، مسؤولات ديال الجمعيات، الجمعويون رجالا ونساء. غادي نعرف لأن كاين بعض الإخوان اللي تيفهموا مشاهدين. على هذه المائدة الحقوقية اللي تلمينا عليها باش غادي نناقشوا الحق في الصحة، لابد ما ندير واحد الوقفة على واحد تعبير داز. كنتمنى يكون داز مجازي بدون قصد، وهذا اعترافا وتضامنا بالتضحيات والمجهودات اللي تقوم بها النساء الممرضات في جميع انحاء الوطن الكبير. لان باش نقولوا اننا تنفضلوا يجي عندنا الممرض ماشي ممرضه راه خطير، لان اصلا مهنه التمريض كانت مهنه المراه. اما باش نقولوا نعايروا المراه لانها تاخذ الماتيرنيتي ديالها راه اشكاليه كبيره، وما خصناش نجلسوا فوق او لا مع فوق هذه المائده الحقوقيه، انما نشوفوا شي مائده اخرى ونهضروا عليها فوق 2013 ومازال تنقولوا ان المراه ما عندهاش الحق او لا ما نوظفوهاش لانها تاخذ الماتيرنيتي. راه خطير. الكلوي. اخبركم انني اولا اعاني مرض القصور الكلوي المزمن او الحاد انسيفيزونس رينال تيرمينال كرونيك. كنخضع للعلاج 3 حصص في الاسبوع. كاين مجموعه من المشاكل اللي كنعانيوها صحيا وماديا ومعنويا والى اخره، ولكن قبل ما نتطرق لهذا المشاكل اللي كنعانيوها كمرضى القصور الكلوي المزمن، باغي نبلغ واحد اقول ربما هو احتجاج لسكان مدينه الناظور للسيد المندوب حول الهيكله الجديده للمستشفى الحسني بالناظور. المستشفى الحسني بالناظور عنده قسم مستعجلات في وسط المستشفى، في حين انه خصو يكون هو الواجهه الاماميه. هذا مشكل. ملي كندخل المستشفى ما عارفينش فين المستعجلات خصني غير ندخل المستشفى نلقى المستعجلات كما هو الشأن في باقي المستشفيات الاخرى، في حين ان احنا في الناظور تدخل وتسول فين المستعجلات. هذا مشكل. نتمنى ان السيد المندوب يعيد النظر في مساله اعاده هيكله المستشفى. ثانيا ان ملي كندخلوا للمستشفى الدخله ديالو المعروفه ممنوع ترجع فيها، داروا لنا بلاكه ممنوع، خاصك تمشي تخرج من الجهه ديال ايكوناف، ولا خرجتي للجهه ايكوناف ما هي وملونه باش ترجع حتى الطريق الرئيسيه اللي كتدي المستشفى باش تمكن النظر. هذا مشكل. هذا كله زياده، في حين ان الاداره كنوجدوها مقابله للدخله ديال المستشفى. الاداره خصها تكون مقابله للمندوبيه، اداره مقابله للاداره. وفين كاينه الاداره اليوم نتمناوها ترجع كما كانت في الاول قسم للمستعجلات. اما بالنسبه للمشاكل اللي كنعانيوها هي مشاكل حقيقيه غنذكر منها، لان مرضى القصور الكلوي دابا حاليا فيهم 3 ديال الانواع. كاين اللي مغطي صحيا عند لاكنوبس، كاين اللي مغطي صحيا عند لاسانساس، وكاين اللي مغطي براميد. بالنسبه اللي عندهم لا كوفرتور سوسيال ديال لاكنوبس، لاكنوبس كتعطي لنا لا بريزون شارج فيرم مبلعه باسم الطبيب والسونتر فين نتعالج. اذا انا في الحبس، دخلت الحبس دوزت فيه 5 سنين، وهاني كنزيد حبس اخر في المنطقه ممنوع عليا نخرج. ما قدرتش انا نسافر نمشي للدار البيضاء العائله، ما قدرتش انا نمشي لفاس، ما قدرتش انا نجي للحسيمه نتعالج. اذا عندي تغطيه صحيه خصني فين ما مشيت نتعالج بها، ما نكونش مبلع على سميه الطبيب والمسحه المعينه في لا بريزون شارج او الكفاله. هذا من جهه. نتمنى ان المسؤولين في قطاع الصحه يدخلوا عند هذه الادارات هذو باش يحلوا لنا هذا المشكل، باش نكونوا احرار. فين ما مشيت في مستشفى او سونتر دو دياليز بريفي عندي التغطيه الصحيه ديالي، نقدم الوثائق ديالي، نخضع للحصه العلاجيه. كان هناك طبعا مكان، لان كاين مشاكل ديال الاكتظاظ. النقطه الثانيه كانت لاكنوبس كتسرد لنا لي زومبول او حقن الدم اللي كترفع نسبه الهيموغلوبين في الدم. كان الطبيب ديالنا المعالج كيحرر الدوسيي محضر بالتحاليل بالمسائل، كيسرد لاكنوبس. لاكنوبس من تبع الحال بعد راي اللجنه الطبيه المختصه عندهم
كدير دراسه للملف، كتسرد للمريض الدواء اللي غيحتاجو خلال 3 أشهر. مؤخرا شنو وقع؟ خص الحضور الشخصي للمريض، ولا كيتمشى في الكروسه غينتقل حتى للرباط باش يجيب الادويه. هذا راه مشكل. انا انتقلت للرباط جبت الادويه ديالي، ولكن راني قال حاليا رغم اني خضعت للعلاج لمده 8 سنوات ومازال، ولكن قال مشيت للرباط جبت لي زامبول ديالي، اللي كيتمشى في الكروسه واللي انا ما كيشوفش. هذا مشكل. كنت راسلت اللجنه الجهويه باش تدخل على المجلس الوطني